السلام عليكم. يستعد الريال لاستضافة نظيره وغارمه مانشستر سيتي في ذهاب ربع نهائي دوري أبطال أوروبا على ملعب سانتياغو برنابيو. وفي تقرير لصحيفة ماركا الإسبانية أكدت بأن الملعب سيكون مغطى باللون الأبيض يوم 9 أبريل، حيث صدر بيان من النادي بأن كل المشجعين بدون استثناء سيرتدون القميص الأبيض العريق للنادي الملكي. الريال يريد الانتقام من السيتي والاستفادة من أخطائه في العام الماضي، حيث تعادل على أرضه في مباراة الذهاب، الشيء الذي عقد حساباته، ولا يريدون تكرار هذا السيناريو، حيث سيدخل الريال في هذه المباراة بعقلية المحارب القتالية على أرض الميدان والهجوم والضغط العالي حتى الرمق الأخير، حيث يريد كل من بيريز وجماهير الميرينغي وكذلك اللاعبين أن يلعبوا في الخط الأمامي والضغط على كارلو أنشيلوتي لكي يتجاوز عقلية الكاتيناتشو على الأقل في هذه المباراة المصيرية على أرضه، واستغلال 90 دقيقة في دك شباك السيتي لأكثر من مرة والخروج بنتيجة عريضة ليذهبوا بعدها إلى ملعب الإمارات وهم مرتاحين نفسيا وجسديا. حينها له الحق لكارلو أنشيلوتي أن يلعب بطريقته الإيطالية والتركيز على الدفاع واستغلال الهجمات المرتدة الخاطفة، خاصة أن لديه العداء البرازيلي فينيسيوس جونيور في الخط الأيسر للهجوم وميسي المغرب إبراهيم دياز في الخط الأيمن. لكي لا أطيل عليكم، لنبدأ في التشكيلة المتوقعة حسب الصحف المقربة من إدارة الميرينغي. في حراسة المرمى العملاق الأصفر أندري أولكسيوفيتش لونين بدلا من منبوذ تشيلسي السابق كيبا أريزابالاغا. في قلب الدفاع الوحش الألماني أنطونيو روديغير، والعصبي المصاب بداء السكري ناتشو فرنانديز. وفي منطقة الظهير الأيمن العائد لمستواه الجبار داني كارفاخال. الظهير الأيسر اللاعب الدفاعي السريع والذي لا يمرر الكرة العرضية فيرلو ميندي. في منطقة الارتكاز فيك بوجبا أوريليان شواميني. في خط الوسط عازف الإيقاع الأنيق توني كروس الملقب بماستر أوف سيمبليسيتي، ومعه الصاروخ الأوروغواياني فيدريكو فالفيردي. رغم أني كنت أتمنى أن يلعب الزوبعة الكرواتية لوكا مودريتش كأساسي، لكن الواضح أن كارلو أنشيلوتي سيستعمله كورقة رابحة في الشوط الثاني. لنتجه إلى الخط الأمامي محطم الأرقام الإنجليزي جود بيلينغهام. كما يعلم جميعا يعتمد عليه كارلو أنشيلوتي في خطته الماسية كصانع ألعاب وكمهاجم وهمي حين يتقدم الفريق للأمام. وفي الجناح الأيسر بدون أي شك الجوهرة البرازيلية فينيسيوس جوزي بايشاو جوليفيرا جونيور. ونأتي إلى منطقة الجناح الأيمن التي تدور حولها الجدل، هل سيلعب البرازيلي رودريغو أو المغربي الأمازيغي ابن منطقة الريف حفيد عبد الكريم الخطابي قاهر الإسبان براهيم دياز، حيث يمتاز الأخير بتقنية الدوران بالكرة والانطلاق وخلق المساحات، خاصة أن السيتي غوارديولا يلعبون بضغط عالي، كما أن براهيم دياز يمتلك خبرة ومعرفة أكثر للخصم، حيث سبق أن لعب مع فريق السيتي تحت قيادة الأصلع بيب غوارديولا. أخبروني أنتم في التعليقات من الأفضل في نظركم ليشارك كأساسي، البرازيلي رودريغو أم نجم أسود الأطلس براهيم دياز؟ أكيد سأقرأ جميع التعليقات وسأضع علامة القلب عليه، فأنا دائما يهمني رأيكم. الفيديو القادم سيكون بهذا التاريخ وبهذا التوقيت، ولايك خفيف إذا كنت من أنصار الريال لنعرف كم عدد عشاق الملكي في هذا الفيديو. والسلام عليكم، في أمان الله.